صباح الفل عليكم وصباح صنع في مصر. الإنتاج الحيواني في مصر موجود بشكل كبير. نربي أرانب، سمان، حمام، فراخ. المصريين مشهورين إن هم بيحبوهم وبياكلوهم. كان لحد وقت قريب إن احنا أغلبية البطاريات دي كانت بتيجي استيراد. الاستيراد بيجي يا إما من تركيا يا إما من الصين. هنا بقى الاد فاليو لمهندس مصري. المهندس ده قرر بمنتهى البساطه ان بما انه عنده شغف في الحته دي وعنده حب للحته دي، يا جماعه احنا نقدر ان احنا نزرع البطاريات، نصنع البطاريات الخاصه بالارانب والفراخ والسمان والحمام. موضوع مش صعب، بس الموضوع محتاج تصميم، محتاج جوده، محتاج ان انا ابقى فاهم احتياجات كل مزرعه هتبقى ايه عشان اقدر اعمل لها البطاريات اللي تناسبها. وده اللي عملته شركه راتيكو، قدرت انها تعمله وبدات تغطي السوق المحلي للبطاريات سواء بتاعه الفراخ او الارانب او السمان او الحمام. بدل ما كانت البطاريه الصيني بتقعد 2 أو 3، لا، البطاريات بتاعتهم معروفه باسمها في السوق في الجوده انها بتقعد 10 سنين تقدر تستخدمها. بيستخدموا تصميم مظبوط، بنفس الوقت بيستخدموا منتجات الجودة بتاعتها عالية، في نفس الوقت بيعالجوها معالجة الكتروستاتيك بحيث ان هي تعيش معاك اطول فترة ممكنة. الميزة الحلوة ان كل حاجة من البطارية دي هي متصنعة في المصنع بتاع راتيكو، سواء الجسم المعدني او الاسلاك اللي مستخدمة او حتى العلب البلاستيك اللي بتستخدم في الاكل او في المية، كلها متصنعة بالكامل. دارسين قوي التصميم، دارسين قوي الاحتياجات، عارفين فعليا كل انتاج حيواني هتستخدمه في البطارية دي احتياجه بالظبط ايه. عشان كده عندهم الفلكسبيليتي عالية. عشان كده شركة راتيكو من مصر، مزارع الامارات، مزارع السعودية، مزارع الكويت، قطر، البحرين، فلسطين، ليبيا، 80% من المزارع دي طالعه من مصر، طالعه من شركه راتيكو. هي اللي عامله التصميم ومنفذه التصميم وهي اللي مصدره البطاريات. تحيه للي بيعمل اد فاليو، تحيه اللي دخل ويعمل بصمه وحول البصمه مش بس انها تبقى موجوده في السوق المحلي، حولها كمان ان هي تبقى تصدير. صباح الفل عليكم وصباح صنع في مصر.